السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كدايرين مع صحيحه؟ كلشي بخير. نتمنى تكونوا دائما في احسن الاحوال وتكونوا صحة جيدة يا ربي. كدايرين مع هذا البرد ومع هاد الشتيوه؟ الله يعطينا على قد النفع ان شاء الله يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم هاد la vidéo، يعني مقتطفات من هذا خديمه اللي درت ديال sablé personnalisé ديال العمرة او الحج، خدمته لعمتي الله يطول في عمرها. وبغيت نقول لها من هذا المنبر على سلامتك وحج مبروك وعمره مبروكه، والعقبه جميع المسلمين، الله يحرم شي حد من هذا المقام. يعني احسن حاجة في الدنيا هي هذه. هنا شاركت معكم هذا الشكيلات. صراحة كنت باغا يعني نخدم la finition، mais جات la commande، يعني نهار كان خصني نجلس نخدم، داكشي علاش ما كفانيش الوقت باش نجلس نصور، surtout هادشي يعني مع فيه الخدمة و finition، خصك تخدمي ال décoration وتخليها تنشف وكذا وكذا. mais مرة اخرى ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم. انا هنا خدمت تقريبا هذاك الشيء يعني يدويا، المسبحه يعني بيدي، هذاك السجادة كما شفتوها. خدمت عاوتاني ديك وريطات، شكل عاوتاني ديال الكعبه. نتمنى يكون ينال الاعجاب ديالكم ونكون يعني توفقت في هذه التشكيلة الرائعة. صراحة يعني التصويره ما واخدش حقه، يعني مباشرة صراحة كيبان زوين حسن اكثر، ولكن ماشي مشكل، مرة اخرى ان شاء الله ونشارك معكم. واللي بغى شي commande مرحبا بالناس قنيطره، صراحة اثمنه مناسبه، اللي بغى شي حاجة مرحبا يتواصل معايا.